الخبر اللي طلع هاد الأيام ماشي عادي ودار نقاش كبير في المغرب وخارج المغرب. قناة بي ان سبور قررت توقيف المعلق المغربي جواد بادة من التعليق على مباريات المنتخب الوطني المغربي في كأس إفريقيا الجارية. ولكن السبب الحقيقي حسب ما كيتداول بزاف ماشي غير خطأ عابر في التعليق، وإنما القرار جاء من بعد مباراة المنتخب المغربي ضد المنتخب الكاميرون، منين جواد بادة ذكر اسم اللاعب الكاميروني توغو إيكامبي أثناء التعليق ديالو على مباراة أسود الأطلس. ولكن هنا خصنا نحبسو ونوضحوا نقطة مهمة بزاف، بحيث توكو إيكامبي ماشي غير لاعب كاميروني معتزل دوليا، ولكن إيكامبي هو نفس اللاعب اللي سجل هدف الإقصاء في مرمى المنتخب الجزائري في كأس إفريقيا السابقة، الهدف اللي خرج الجزائر من المنافسة وخلى واحد الجرح كبير في نفسية المشجع الجزائري. ومن هنا بدات القصة الحقيقية. مصادر متعددة كتقول أن ذكر اسم إيكامبي في مباراة فيها حساسية وفي بطولة كيتفرجوا فيها ملايين اعتبر استفزاز غير مباشر للجمهور الجزائري واسع، خصوصا أن بي ان سبور قناة موجهة لكل شمال إفريقيا والشرق الأوسط، وكتحسب ألف حساب لأي حاجة ممكن تشعل الجدل. يعني رسميا القناة قالت ما كاين حتى شي مشكل وما كاين حتى شي خطأ مهني جسيم، ولكن السبب الحقيقي هو الحساسية الجزائرية المرتبطة بذكر اسم إيكامبي. وهنا السؤال الكبير اللي كيتطرح، واش معقول معلق يتعاقب حيت ذكر اسم لاعب سجل هدف في مباراة تاريخية؟ واش هذه مهنية ولا رضوخ الجماهير الجزائرية؟ جواد بادة ما سب ما تهكم ما دار حتى شي إساءة، غير ذكر اسم لاعب معروف، ولكن الاسم كيحمل حمولة نفسية وسياسية وكروية كبيرة عن طرف معين. القرار كيبان فيه واحد التوازن الهش اللي كتحاول بين سبور تلعب به وترضي الخواطر الجماهير، حيث لو كان الثمن هو إبعاد معلق مغربي من التعليق على مباريات منتخب بلادو. هنا كنوصل لواحد النقطة حساسة بزاف، واش المعلق المغربي كيتعامل معاه بنفس المعايير اللي كيتعامل بها معلقين آخرين ومن دول أخرى، ولا كاين واحد الكيل بمكيالين؟ حيث بصراحة لو كان معلق آخر ذكر اسم لاعب دار نفس التأثير وكان على نفس الجمهور مختلف مثلا، واش كانت غادي تكون نفس العقوبة على نفس المعلق؟ هذا السؤال مشروع والناس عندها الحق تطرحه. جواد بادة معروف بالحماس ديالو وبأسلوبه القوي وبكونه صوت مرتبط بإنجازات المنتخب المغربي، وبإبعاده في هاد الظروف وفي هاد الظرف الحساس بالضبط في بطولة قارية كيبان عند بزاف ديال الناس قرار قاسي وغير مناسب. صحيح القناة حرة في قراراتها، ولكن الحرية المهنية خصها تكون متوازنة مع العدالة والإنصاف. دابا جواد بدا موقوف عن التعليق على مباريات أسود الأطلس، ولكن النقاش الحقيقي ماشي على جواد بدا كشخص، النقاش هو فين كتوصل حدود المهنية، ملي كيبدا الخضوع لحساسية الجماهير. هنا بغيت نسمع الرأي ديالكم صراحة في التعليقات. واش كتعتبروا ذكر اسم طوغو إيكامبي خطأ يستاهل التوقيف ديال جواد بادة، أو أن السبب الحقيقي هو الجزائر وحساسية الإقصاء؟ واش المعلق المغربي مظلوم في هذه القضية؟ خليونا الآراء ديالكم في التعليقات. إلا عجبكم التحليل ديروا لايك وما تنسوش الاشتراك باش توصلوا للنقاش اللي ما كيتقالوش في الإعلام. السلام عليكم.